اسمي أحمد. كيف حالكم؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ أنا أيضا بخير. من أين أنت؟ أنا من باكستان. ومن أين أنت؟ أنا تركي وأنا من تركي. أهلا وسهلا. هذا أخي هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. أين هذا أذان الفجر؟ الله أكبر الله أكبر. أين الأولاد؟ سعد في الأمام يتوضأ. وأين سعيدة؟ سعيدة في المصلى تصلي. وأين سعد؟ سعد في الغرفة يقرأ القرآن الكريم. أين النظارة يا أحمد؟ هذا هي النظارة يا محمد. أين المعطف يا أحمد؟ هذا هو الموقف يا محمد. هيا بنا إلى المسجد. سعد الفريد هيا بنا. أين تسكن؟ أسكن في حي الجامع وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي المطار. هل تسكن في بيت؟ نعم أسكن في بيت. وأنت تسكن في بيت؟ نعم لا أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ 9. ما رقم بيتك؟ 5. متى تستيقظ؟ استيقظ عند الفجر. أين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في المسجد. هل تنام بعد الصلاة؟ لا أنام بعد الصلاة. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أقرأ قصة أو كتاب. متى تذهب المدرسة العصرية؟ أذهب الساعة 7 صباحا. متى تبدأ الدراسة؟ تبدأ الساعة 1. ومتى ينتهي الدراسة؟ تنتهي الساعة 1 ظهرا. في أي كلية تدرسين أنت؟ أدرس في كلية دمشق. وفي أي كلية تدرسين أنت؟ في كلية طب. هذا أذان العصر. هيا بنا إلى المسجد. أنا أصلي في البيت. صلي في المسجد. مسجد بعيد. المسجد قريب. هل أنت مريض؟ هل أنت مريض؟ لا أنا بخير. هل أنت كسلان؟ هذا سياسي. أنا أذهب إلى المسجد. انتظر أنا ذاهب معك. الجو معتدل في هذه الأيام. هذا فصل الشتاء. الحمد لله ذهب الصيف وذهب الحر. الحمد لله ذهب الشتاء وذهب البرد. أين سنذهب عطلة الأسبوع؟ نذهب إلى الشاطئ. شاطئ بعيد نذهب إلى البر. هذه فكرة طيبة. نذهب إلى البر. وأسرتي ستحضر معي. أسرتي ستحضر معي أيضا. سأحضر الخيمة والسجادة. سأحضر الطعام والشراب. إلى أين تذهب يا غسان؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي غيور. وما اسمك أنت؟ اسمي محمد. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ أنا بخير. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم أنا باكستاني. وما جنسيتك أنت؟ أنا تركي وأنا من تركي. أهلا وسهلا. هذا أخي هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. أهلا وسهلا. هذا أذان الفجر. الله أكبر الله أكبر. أين الأولاد؟ سعد في الحمام يتوضأ. وأين سعيدة؟ سعيدة في الغرفة يقرأ القرآن الكريم. وأين سعد؟ سعد في الغرفة يقرأ القرآن الكريم. أين المعطف يا غيور؟ هذه هي النعمة يا والدي. أين النظارة يا غيور؟ هذه هي النظارة يا محمد. هذا أذان الفجر. الله أكبر الله أكبر. أنا أصلي في البيت. صلي في المسجد. المسجد بعيد. المسجد قريب. هل أنت كسلان؟ نعم. لا بل أنا بخير. هل أنت مريض؟ لا بل أنا صحيح. آسف. أنا ذاهب إلى المدرسة. انتظر أنا ذاهب معه. الجو مغمض في هذه الأيام. أنا بخير ما شاء الله. بخير إن شاء الله. جزاك الله.